j'espère que vous allez bien. Alors, اليوم عندنا فيديو جديد وكذلك عندنا موديول جديد اللي هو لا كونتابيليتي اناليتيك. اول حاجه ما غاديش نخدموا يعني البراتيك ولا نديرو دابا لي زيكزارسيس. اول حاجه خصنا نديرو اون انتروداكسيون جينيرال، يعني نعرفوا علاش كدور هاد لا كونتابيليتي اناليتيك، شنو يعني اللي خصنا حنايا نديرو، شنو غادي نبقاو نحسبوه، علاش شنو نديرو في هاد لي زيكزارسيس. حيت اي موديول بديناه خصنا هكا نديرو، يعني ماشي صافي بديتي موديول اللي عطاك البروف خصك صافي تحفظو ولا دير، لا انت خصك راسك يعني تدير موديول يعني تعرفوا علاش كيليق، شنو من بعد علاش نحتاجوه، شنو نبقاو نديرو منه. داكشي باش درت هاد لانتروداكسيون جينيرال. الوغ اول حاجه خصنا نعرفوا شنو هي بعد هاد لا كونطابيليتي اناليتيك. ما يمكنش انت كتخدم دي زيكزارسيس عليها ولا سولك يقول لك شنو هي لا كونطابيليتي اناليتيك ما تعرفهاش. الوغ la comptabilité analytique, c'est un outil de gestion destiné à examiner les flux internes de l'entreprise pour la prise de décision. شنو كتعني هذه؟ يعني شنو حنا في الاول شنو كنا كنعرفوا la comptabilité générale. شنو هي la comptabilité générale؟ تنقولوا c'est une comptabilité légale qui permet d'enregistrer les opérations. يعني داكشي اللي كدير الشركه les opérations، وهي تتهتم غير بلي flux externes. يعني شنو لا فونت لاشا كريدي، يعني اي حاجه داكشي، يعني ماشي كتعمق، ما كديرش لي زاناليز باش تاخد لي بوغ لا بريز دو ديسيزيون. هذا هو الفرق بين لا كونطابيليتي جينيرال ولا كونطابيليتي اناليتيك. يعني بحال هكا في لا كونطابيليتي جينيرال ملي كنا كنديروا السي بي سي وكنخرجوا بان ديفيسي، يعني كنكونوا خاسرين، كتخرج لنا ريزولتا بالموا. ما كناش بلا كونطابيليتي جينيرال ما كنعرفوش علاش خسرنا، صافي كنقولوا هاد العام عندنا ان ديفيسي وصافي وكنسكتوا. الشركه ما كتعرفش شنو واش خسرها شي برودوي صوباتو هو اللي تسبب لها في الخساره ولا شي حاجه واحده اخرى، ما كتعرفش. صافي كتلونسي ان عندها ديفيسي وصافي. واني لا كونطابيليتي اناليتيك علاش دارت؟ باش نعرفوا منين جاتنا ديك الديفيسي، علاش خسرنا وشنو هو البرودوي اللي ربحنا. هادشي علاش كنديروا لا كونطابيليتي اناليتيك. الوغ دابا خصنا نعرفوا شنو هما لي كاركتيرستيك ديال هاد لا كونطابيليتي. يعني اي حاجه عندها دي كاركتيرستيك. بروميير كاركتيرستيك اللي هو لا كونطابيليتي اناليتيك اي فاكولتاتيف. شنو كتعني؟ يعني ماشي اوبليغاتوار، ماشي اجباريه خص لونتربريز ديرها. يعني بغات ديرها ما بغاتش ديرها، مي يعني من الافضل ديرها. ثانيا شنو عندنا؟ des stocks peuvent être connus grâce à la méthode de l'inventaire permanente. يعني بهاد لا كونطابيليتي اناليتيك كيمكننا نعرفوا الستوك ديالنا في الاخر، واش شحال باقي لنا في الستوك، بحال الستوك فينا شحال باقي، شنو دخلنا في الاول. بلا كونطابيليتي جينيرال راه ما كناش كنعرفوا الستوك شحال باقي، يعني اكزاكت. هذا كيعرفنا اكزاكت. لا كونطابيليتي جينيرال كان عندنا لانفونتير انترميتون، وهنا عندنا لانفونتير بيرمانونت. يعني انترميتون كان تيقولنا حتى الاخر كاع، يعني في لا فان عاد تنعرفوا شحال كاين ستوك. اما في لا كونطابيليتي اناليتيك عندنا لانفونتير بيرمانونت، يعني فوق ما بغينا نعرفوا. يعني بحال هكا كيدخل ستوك انيسيال، شويه كنديروا سورتي اونطري، هادشي من بعد وغادي نديروا دي زيكزارسيس فيهم ونعرفوا. troisième caractéristique اللي هي la comptabilité analytique peuvent être mensuelles, trimestrielles, annuelles ou la semestrielles. يعني فوق ما بغينا نديروها كنديروها يا اما بالشهر يا اما 3 شهور يا اما بالعام. الوغ دابا خصنا نعرفوا شنو هما لي زوبجيكتيف ديالها. بروميير اوبجيكتيف ديالها اللي هو calculer les différents coûts. يعني بلا كونطابيليتي اناليتيك كيمكننا نعرفوا لي كو ديال لونتربريز، يعني لي كو ديال لي برودوي. كنعنيو بلي كو يعني لي كو ديال اي برودوي. عندنا هنا جوج حالات، كاينين لي زونتربريز كوميرسيال وكاينين لي زونتربريز اندستريال. بالنسبه لي انتربريز كوميرسيال شنو هي؟ انتربريز كوميرسيال بحال هكا مرجان لي سوبر مارشي، يعني كتشري وكتعاود تبيع، ما كدير حتى شي ترانسفورماسيون. تتكون عندنا لابروفيزيونمون اللي هي كتشري وديستريبيسيون اللي هي كتبيع، وبيناتهم كاين لو ستوك. يعني من تشري خصها تحطهم ستوك عاد تبيعهم. يعني كيكونوا هنا عندنا دو كو، لو كو داشا هي باش شرات، ولو كو دو ريفيان. لو كو دو ريفيان هي باش غادي تبيع هي، يعني ماشي ما يمكنش ان باش شرات باش غادي تبيع. لو كو داشا هو باش تعاود دير لهم ديستريبيسيون باش شنو غادي تكون رابحه. يعني خصها تكون عندنا اون مارج كوميرسيال، الربح ديالها. دابا عندنا عاوتاني pour une entreprise industrielle.
اندستريال هي اللي كدير لا ترانسفورماسيون كتصايب. شنو كيكون عندنا؟ لابد يكون عندنا ابروفيزيونمون، هي اللي كتشري. شنو غادي تشري؟ كتشري لا ماتيير بروميير، لي فورنيتور، يعني باش غادي تصايب. موراها كتستوكيهم، تما تيكون عندنا لو كو داشا هي باش شرات. مور ما كتستوكي شنو غدير؟ تدير لا برودكسيون، يعني لا ترانسفورماسيون ديال ديك لا ماتيير بروميير اون برودوي فيني. موراها مور ما كيخرجوا من لا برودكسيون كتكون عندنا ديك الساعه لو كو دو برودكسيون، يعني لو كو باش تقام علينا ديك لا برودكسيون كنصوبو تما في لو كو دو برودكسيون. موراها كنديروا لو ستوك، موراها صافي كنبيعوا لا ديستريبيسيون. باش غادي نبيعوا ماشي باش برودوينا ولا باش شرينا، بلو كو دو روفيان. هادشي كامل راه كاينه اون ديمارش دابا نحسبوا داكشي كامل لي كو. ثانيا شنو عندنا في لي زوبجيكتيف؟ كاينه لا جيستيون دو ستوك اللي قلنا في الاول في لي كاركتيرستيك. لا كونطابيليتي اناليتيك كتمكننا من لا جيستيون دي ستوك، وكاينين 3 ميثود. كاينه فيفو، ليفو والكميوب. فيفو شنو هي فيرست ان فيرست اوت، يعني باش داكشي اللي دخل الاول هو اللي كيخرج الاول. يعني دخلت نهار واحد في الشهر واحد 500 طن ديال شي حاجه، جوج في الشهر بغيت نخرج، غادي نخرج هذيك 500 طن، ما غاديش نمشي لشي وحده اخرى اللي موراها. الاولى اللي دخلت الاولى اللي كتخرج. هادشي كامل كاينين دي طابلو كنحسبوهم فيهم، راه داكشي كامل ساهل. الثانيه هي الليفو، هي لاست ان فيرست اوت، يعني اللي دخل الاخر هو اللي غادي يخرج الاول. اي حاجه دخلت الاخرى هذه لمن كنحتاجوها بحال هكا سونطرال، داكشي ديال لاليمونتير، الحليب ديال شي حاجه، يعني داكشي اللي كيكون كيخسر ما عندوش لا دات بعيده، يعني اللي دخل الاخر خصو هو اللي يخرج الاول. والكميوب راه فيه يعني كاينين جوج دابا نديروهم. قلنا في لا جيستيون دي ستوك كاينين 3 ميثود. كاينه فيفو، ليفو، الكميوب. الفيفو كما عرفنا اللي هي فيرست ان فيرست اوت، يعني اللي دخل الاول خصو يخرج هو الاول. يعني واخا يدخل شي واحد موراه ما خصناش نخرجوه من لي ستوك، خصنا حتى نخرج نكملو مع داك الاول. بحال هكا انا نعطيكم واحد المثال، هادهم كلشي غادي يعرفوا. بحال هكا نورمالمون ملي كيعجنوا الخبز، بحال هكا الا عجنات اليوم الخبز راه ما كتعطيناش داك الخبز ديال اليوم، كتعطينا ديال البارح بعدا حتى تيكمل. عاد كنشوفوا ديالهم هكا حتى لي زونتربريز ما يمكنش يخلي الستوك ديال البارحه هكاك ويمشي يخلي فيه شي حاجه بحال هكا 30 طن ولا شي 30 كيلو ويمشي يخرج ديال اليوم، لا خصو تيخرج الاخر. وكاينين عاوتاني اللي كيديروا بالليفو، هي لاست ان فيرست اوت، يعني اللي دخل الاخر خصو هو يخرج هو الاول. وكاينه الكميوب. الكميوب حتى هي دابا نشوفوها كاينين فيها جوج طرق، دابا نديرو دي طابلو فيهم ونشوفو كيفاش نحسبوها. جو بونس كو سي كلير. دابا غادي نشوفو خصنا نعرفو شنو هما لي شارج دو لا كونطابيليتي، لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك شنو هما؟ كيساويونا، خصنا هاد العلاقه نحفظوها اللي هي لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال moins les charges non incorporables plus les charges supplétives. شنو هما لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال؟ هادو كنعرفوهم كاينين 3. كاينين لي شارج ديكسبلواتاسيون، لي شارج فينانسيير اي لي شارج نون كورونت. لي شارج نون انكوربورابل هما اللي هاد الكلمه جديده علينا، خصنا نعرفوها شنو هي. لي شارج نون انكوربورابل، قلنا لي شارج نون انكوربورابل هما اللي حاجه جديده علينا ما عارفينهاش. شنو كيعنيو؟ هما sont des charges de la comptabilité générale mais qui ne sont pas prises en compte par la comptabilité analytique. هما راهم ديجا كاينين في لا كونطابيليتي جينيرال، حنا كنعرفوهم، ولكن في لا كونطابيليتي اناليتيك ما خصناش كاع ندخلهم، تيكونوا اكسكلي. شنو هما؟ كاينين 4 خصنا نعرفوهم، هادو كيتحفظوا. الاولى اللي هي amortissement des immobilisations en non valeur، هادو كيتحيدوا ما كيكونوش في لا كونطابيليتي اناليتيك. ثانية provision pour dépréciation pour risque et charge، هادي ما كتكونش، هادي كاينه في لا كونطابيليتي جينيرال. لا troisième اللي هي les charges non courantes، اي حاجه في لا كلاس 6 5 ما كتكونش كاع في لا كونطابيليتي اناليتيك، يعني شي حاجه اكسيبسيونيل. هاد وكاينه الاخرى الرابعه اللي هي les impôts sur résultat، هادي حتى هي ما كتكونش في لا كونطابيليتي اناليتيك. دابا بعد ما عرفنا شنو هما les charges non incorporables، je pense que vous avez compris qu'est-ce que je veux dire. Alors, pour les charges supplétives, شنو هما sont des charges qui ne sont pas enregistrées en comptabilité générale. هادو عمرهم ما شنو هما كاينين لا في comptabilité générale ولكن كيكونوا في لا comptabilité analytique. كاينين جوج،
شنو هما la rémunération théorique des capitaux propres. La deuxième là هي la rémunération théorique de travail de l'exploitant. الاولى اش كتعني؟ يعني اي الربح اللي كنربحو من لو كابيتال بروبر، يعني اللي كيخرج لنا منه. هادو كاملين كيعطيوهمنا في لي زيكزيرسيس. هادشي علاش كيعطيوه باش شنو نحسبو، باش كنحسبو لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك اللي العلاقه ها هي ديالها قلناها الفوق هادي. وشنو اخر باش كنحسبو لا ريزولتا دو لا كونطابيليتي اناليتيك. شنو العلاقه كتقول؟ ريزولتا دو لا كونطابيليتي اناليتيك كتساوي ريزولتا دو لا كونطابيليتي جينيرال. شنو هي لا ريزولتا دو لا كونطابيليتي جينيرال؟ حنا عارفينها في السي بي سي. شنو كنديروا ليها؟ هما لي برودوي موان لي شارج كتعطينا لو ريزولتا بلس لي شارج نو انكوربورابل. يعني نشوفوا اي حاجه من هاد لي 4 هادو قلنا موان لي شارج سوبليتيف اللي هما هاد لي دو هادو خصنا نعرفوهم، موان لي برودوي نو انكوربورابل بلس لي برودوي سوبليتيف. هذه هي لا ريغل باش كنحسبوا لا ريزولتا دو لا كونطابيليتي اناليتيك. المهم دابا عطينا هي ليسونسيال، من بعد غادي نخدموا دي زيكزيرسيس وهادشي كامل غادي يبان لنا. الوغ صافي الفيديو ديالنا غادي يكمل ان شاء الله. في الفيديو الجاي نديرو بلوس ديكزيرسيس في هادشي، وموراها نحسبوا. دابا غادي نبداو في ليكو. جو بونس ان الفكره وصلت، والفيديو الجاي ان شاء الله. ميرسي بور فوتر اتونسيون.